مرحبا، نتابع مع تصحيح مباراة لينسا دو طنجي بوغ لون 2009. اليوم الموضوع أو أسئلة تتعلق بحساب التكامل. إذا سنجيب على الأسئلة من 7 8 9 10 11 كتتعلق بحساب النهايات لن نجيب عنها في هذه الحصة. 9 13 14 15 16. بالنسبة لتصحيح المباريات سيكون تصحيح حسب ليتام. ننتقل نبدأ مع أول سؤال. لدينا حساب التكامل مجرب بي سور 3 ديال 1/9 زائد طونجون كاري دو إكس مضروبة في كوس كاري دو إكس. لدينا تكامل من 0 ل بي سور 3 ديال 1/9 زائد طونجون كاري دو إكس في كوس كاري دو إكس دي إكس كيساوي لنا تكامل من 0 ل بي سور 3 ديال نعملو ب9 ديال 1/9 عامل لي 1 زائد طونجون دو إكس على 3 أو كاري كوس كاري دو إكس. إذن هاد 9 يمكننا نكتبوها على شكل 3 مضروبة في 3، إذن هي 3 مضروبة في 3 دي إكس كتساوي لنا 1/3 مضروبة في التكامل من 0 ل بي سور 3 ديال 1 زائد طونجون دو إكس على 3 أو كاري. هذا 3 كوس كاري دو إكس يمكننا نكتبوها على هذا الشكل هذا 1/3 مضروبة في كوس كاري دو إكس دي إكس. كنعرفو أن مشتقة طونجون دو إكس اللي كتكتب على كوسينوس إكس على إكس. إلى اشتقينا هذا التعبير هذا سنجد بأنها كتساوي لنا 1 زائد طونجون كاري دو إكس اللي هي، وهذا لو وحدنا المقام ديال 1 زائد سينوس إكس على كوس إكس أو كاري غنوجدو بأن كيساوي لنا 1 على كوس كاري دو إكس. إذن هذه هي مشتقة طونجون دو إكس على 3. بالتالي هذا التكامل كيساوي لنا 1/3 تكامل من 0 بي سور 3. هذه هي مشتقة طونجون دو إكس على 3 بريم على 1 زائد طونجون دو إكس على 3 أو كاري دي إكس. إذن أصلية هذا التعبير هذا 1/3 هي أرك طونجون دو طونجون دو إكس على 3 من 0 ل بي سور 3. نعوضو كتساوي لنا 1/3 أرك طونجون. ألوغ طونجون ديال بي سور 3 كيساوي لنا ألوغ طونجون ديال بي سور 3 هو جذر 3 على 3. ألوغ بالنسبة للطونجون ديال 0 هو 0. إذن كيساوي لنا 1/3 أرك طونجون 1 على جذر 3 كيساوي لنا 1/3. إذا غنخدمو هنا ديك المتساوية اللي قلنا أن أرك طونجون دو إكس لكل إكس من إر بلس زائد أرك طونجون 1 على إكس كيساوي لنا بي سور 2. لأن كنعرفو القيمة ديال أرك طونجون دو راسين دو 3 اللي هي بي سور 3 كتساوي لنا بي سور 2 موان أرك طونجون دو لا راسين دو 3 كتساوي لنا 1/3 مضروبة في بي سور 2 ناقص بي سور 3. إذا بعد توحيد المقام وحساب سنجد أنها كتساوي لنا بي سور 18. بي هو الجواب الصحيح. تقل السؤال الموالي. 12 احسب التكامل من ناقص 2 ل 0 ديال دي إكس على إكس كاري زائد 6 إكس زائد 12. لدينا تكامل من ناقص 2 ل 0 ديال دي إكس على إكس كاري زائد 6 إكس زائد 12 دي إكس كيساوي لنا تكامل من ناقص 2 ل 0 ديال دي إكس على
هذا التعبير إكس كاري زائد 6 إكس زائد 12 ممكن نكتبوه على شكل إكس كاري زائد 6 إكس زائد 9 زائد 3 دي إكس، باش نحصلو على متطابقة هامة كيساوي لنا التكامل أو من ناقص 2 لزيرو ديال دي إكس على إكس زائد 3 أو كاري زائد 3 دي إكس، كيساوي لنا تكامل من ناقص 2 لزيرو ديال دي إكس على نعملو بثلاثة عامل لي 1 زائد إكس زائد 3 على لا راسين دو 3 أو كاري دي إكس. إذا كيساوي لنا هاد 3 ممكن نكتبوه على شكل كيساوي لنا هنا غتكون عندنا 1 على راسين دو 3 مضروبة في التكامل ناقص 2 زيرو ديال 1 على لا راسين دو 3 على 1 زائد إكس زائد 3 على لا راسين دو 3 أو كاري دي إكس. إذا هاد 1 على راسين دو 3 هي مشتقة ديال إكس زائد 3 على لا راسين دو 3 بريم. إذا أصلية هاد التعبير هي هاد 1 على لا راسين دو 3 هي لا راسين دو 3 سور 3. إذا أصلية 1 زائد إكس زائد 3 على راسين دو 3 أو كاري أو مضروبة في وعندنا في البسط إكس زائد 3 على راسين دو 3 بريم. إذا أصلية هاد التعبير هي أرك طونجون ديال إكس زائد 3 على لا راسين دو 3 من ناقص 2 لزيرو. إذا نعوضو تساوي لنا لا راسين دو 3 على 3 مضروبة في أرك طونجون، إلا عوضنا بزيرو غتعطينا أرك طونجون ديال لا راسين دو 3 ناقص لارك طونجون غتعطينا هنا ديال 1 على لا راسين دو 3. إذا كتساوي لنا جذر 3 على 3 مضروبة في أرك طونجون جذر 3 كنعرفو أرك طونجون جذر 3 اللي هو بي سور 3 ناقص كما فعلنا من قبل أرك طونجون ديال جذر 3 هو بي سور 2. غتعطينا ناقص بي سور 2. هنا ناقص مع ناقص غتولي زائد أرك طونجون ديال جذر 3 كتساوي لنا جذر 3 على 3 مضروبة في 2 أرك طونجون جذر 3 ناقص بي سور 2 كتساوي لنا جذر 3 على 3 كما قلنا أرك طونجون جذر 3 هو بي سور 3. إذا 2 بي سور 3 ناقص بي سور 2. إذا بعد توحيد المقام وحساب هذا التعبير سنجد أنه كيساوي لنا جذر 3 على 18 جذر 3 على 18 مضروبة في بي. دونك الجواب الصحيح هو بي. تقبل السؤال الموالي 13 لا سيرفاس فورمي باغ لا كورب دو اف دو اكس اللي كتساوي لنا 1 على اكس مضروبة في 1 زائد الين اكس اي باغ لي دغوات اكس كيساوي 0 اكس كيساوي لنا او كاري اي ايكال ا. الوغ باش نحسبو هاد لا سيرفاس هذا لابد ما نحسبو التكامل. الوغ بالنسبة لا كورب فهو كيغيبريزونتي لنا اف دو اكس لا كورب أي 1 على إكس مضروبة في 1 زائد إلين إكس. وبالنسبة لي بورن هما هاد لي دو دروات إكس كيساوي لنا 1 و إكس كيساوي لنا أو كاري ألوغ دي إكس. نحسبو هاد التكامل هذا كيساوي لنا تكامل من 1 حتى أو كاري ديال 1 على إكس على 1 زائد إلين إكس دي إكس. إذا هاد 1 على إكس هي 1 زائد إلين إكس بريم. دونك أصلية هاد التعبير هي إلين ديال 1 زائد إلين دو إكس ألوغ لكل إكس من إر إطوال بلس. دونك غتعطينا من 1 التعبير الموجب في هاد لي بورن هادو. دونك غنعوضو كتساوي لنا هادي أو كاري عفوا كتساوي لنا
إلين إلين واحد زائد إلين إلا عوضنا إكس بأو كاري غتعطينا 2، دونك هي إلين دو 3. ولا عوضنا بواحد غتعطينا واحد زائد إلين واحد، هنا غيعطينا 0، وغيبقى عندنا إلين واحد اللي هو 0، دونك كتساوي لنا إلين دو 3. ومن هنا الجواب الصحيح هو أ. ننتقل للسؤال الموالي. دونك سوا يو ان لكل ان أكبر يساوي 3 لا سويت ديفيني باغ يو ان كتساوي لنا تكامل من او جوسكا ان ديال واحد على اكس مضروبة في الين اكس أس 3 دي اكس. الوغ ليميت لما ان يعود زائد ما لا نهاية ديال يو ان. غنحسبو أولا هاد التكامل ومن بعد ندخلو بلا ليميت لما ان يعود زائد ما لا نهاية. الوغ لدينا يو ان كتساوي لنا التكامل من او جوسكا ان ديال واحد على اكس الين اكس أس 3 دي اكس كيساوي لنا التكامل من او جوسكا ان ديال واحد على اكس على الين اكس أس 3 دي اكس كيساوي لنا التكامل من او لان هاد واحد على اكس هي الين بريم دو اكس. دونك وهاد الين اكس أس واحد على الين اكس أس 3 هي الين اكس أس موان 3 دي اكس. إذا أصلية هذا التعبير هذا هي دونك أصلية التعبير هذا هي الين اكس موان 3 زائد واحد غتعطينا موان الين أس موان 2 اس على بويسونس موان 2 أس موان 2 موان 2 ونضربو في هذا ناقص واحد على 2. دونك كيساوي لنا ناقص واحد على 2 مضروبة من لي بورن من او جوسكا ان مضروبة في واحد على الين ان او كاري ناقص إلا عوضنا ب او غتعطينا واحد. الوغ ناقص واحد. دونك ليميت لما ان يعود زائد ما لا نهاية ديال هاد يو ان. الوغ كيساوي لنا ليميت لما ان يعود زائد ما لا نهاية ديال هاد التعبير ناقص واحد على 2 مضروبة في واحد على الين دو ان او كاري ناقص واحد. دونك كيساوي لنا واحد على 2. ومنه فالجواب الصحيح هو بي. ننتقل للسؤال الموالي. الوغ سوا جي دو اكس كتساوي لنا التكامل من جذر اكس جوسكا اكس او كاري ديال او اس يو او كاري دي يو. الوغ لا طونجونت على كورب دو جي اون اكس كيساوي واحد ادمي بور ايكواسيون. هذا المطلوب هو نحسبو معادلة المماس في النقطة اكس كيساوي لنا واحد. دونك كنعرفو ان خصنا اولا نحسبو المشتقة جي دو اكس قابل للاشتقاق على ار ايطوال بلس. دونك إذا هاد سبق أنجزنا تمارين تتعلق بحساب مشتقة الدوال المعرفة بالتكامل. إذا مشتقة هاد جي دو إكس كنشتقو هاد البورن هذا إكس كاري اللي هي ألوغ دونك جي بريم دو إكس كتساوي لنا لكل إكس من ار إيطوال بلس دونك كتساوي لنا 2 إكس وكنعوضو في أو هاد أو نعوضوها بإكس أو كاري. دونك إكس أو كاري هي إكس على بويسونس 4 عندنا ناقص مشتقة هاد البورن الثاني اللي هو واحد على 2 جذر إكس مضروبة في أو نعوضو أو بجذر إكس أس 2 غتعطينا أو أس إكس. دونك هادي هي المشتقة ديال جي أو جي بريم دو إكس. دونك جي بريم دو واحد نحسبوها غتعطينا 2 أو ناقص واحد على 2 مضروبة في أو. دونك معادلة المماس إكغيك كتساوي لنا جي بريم دو واحد مضروبة في إكس موان زان زائد جي دي زيرو. دونك كتساوي لنا جي بريم دو إكس هي هادي 2 أو ناقص واحد على 2 مضروبة في أو مضروبة في إكس موان زان. بالنسبة للجي دي زيرو جي دو زيرو نعوض هنا. دونك جذر زيرو
عفوا ليس جي دو زيرو، جي دو ان. نعوض جذر اكس بواحد غيعطيني واحد، نعوض اكس او كاري اس واحد غيعطيني واحد. دونك التكامل واحد لواحد ديال هاد التعبير هو هذا، غيعطينا هاد الخطأ. دونك غيعطينا زيرو. إذا هاد جي دي واحد كتساوي لنا زيرو، لأن التكامل واحد لواحد. دونك زائد زيرو. إذا بعد تبسيط هاد التعبير هذا سنجد أنه كيساوي لنا 3 أو على 2 مضروبة في إكس موان زان. دونك الجواب الصحيح ديال هاد التعبير هذا هو أ. ننتقل للسؤال الموالي. ألوغ تكامل ديال أو أصلية هاد التعبير طونجون دو إكس، طونجون دو جذر إكس على جذر إكس دي إكس شحال كيساوي لنا. دونك نحسبو هاد التكامل، تكامل ديال طونجون دو جذر إكس على جذر إكس دي إكس فهو كيساوي لنا، دونك كيساوي تكامل هاد جذر إكس يمكن نكتبوها على شكل 2 نضربو في 2 نقسمو على 2، هي 2 مضروبة في 1 على 2 جذر إكس طونجون ديال جذر إكس دي إكس. دونك كتساوي لنا 2 مضروبة هذا 1 على 2 جذر إكس هي جذر إكس بريم. بالنسبة لطونجون إكس من الأحسن نكتبوها على هذا الشكل هذا، سينوس جذر إكس على كوس جذر إكس دي إكس. دونك عندنا هنايا كنعرفو أن المشتقة ديال باش يكون عندنا المشتقة ديال كوس جذر إكس، هي عندنا أولا المشتقة ديال جذر إكس هي عندنا هنايا. دونك بقى عندنا المشتقة ديال الكوس إكس هي موان سينوس إكس، إذا نضربو في موان هنا في موان، إذا كتساوي لنا ناقص 2 مضروبة في التكامل ديال جذر إكس بريم مضروبة في كوس جذر إكس. إذا هادي أو هادي عفوا، إذا هي كوس جذر إكس بريم على كوس جذر إكس دي إكس. دونك الأصلية ديال هاد التعبير هذا كتساوي ناقص 2 إلين ديال كوس جذر إكس. دونك من إذا زائد كا، لأن ما عندناش لي بورن هنا، عندنا هذه هي أصلية هاد التعبير. دونك لا بون ريبونس هي بي، ناقص إلين كوس جذر إكس كوس إكس.